بقي الأمر السادس والأخير، وهو أن أحد الإخوان الملازمين للدرس التمس مني قبل مدة أن أسند له حديثا آخر سوى حديث الرحمة الذي سمعه مني أكثر من مرة، فوعدته خيرا، ثم هيأ الله عز وجل أن أفي بوعدي هذه الليلة، فأحببت أن أعمم إفادتكم به، وهو من بابة سبقكم بها عكاشة، فهو آخر من نجيب طلبه في هذا الباب. وإذا استمرينا في الدروس فبإذن الله عز وجل ستسمعون كثيرا من ذلك. وإجابة لرغبته فقد عظمت العطية له بإسناد حديث من طريق أهل بلده، فأقول مستعينا بالله سبحانه وتعالى: أخبرني عبد الرحمن بن عبد الحي الكتاني قراءة عليه وهو ممن دخل الجزائر، قال: أخبرنا محمد بن محمد الديسي الجزائري إجازة عن محمد بن أبي القاسم الهاملي الجزائري إجازة عن علي بن عبد الرحمن بن محمد بن الحفاف الجزائري حاء. وأخبرنا عاليا درجة عبد الرحمن بن محمد الجيلالي الجزائري إجازة قال: أخبرنا أحمد بن محمد بوغندورة الجزائري عن علي بن عبد الرحمن بن محمد بن الحفاف الجزائري عن أبيه عن جده عن أحمد بن عمار بن عبد الرحمن بن عمار الجزائري عن محمد بن الهادي الجزائري عن عمار بن عبد الرحمن بن عمار الجزائري عن محمد بن محمد المقري الجزائري عن عمه سعيد بن أحمد المقري الجزائري عن محمد بن أحمد بن مرزوق الجزائري عن جده محمد بن أحمد بن مرزوق الجزائري قال: حدثني أحمد بن محمد الحلبي قال: أنبأنا إبراهيم بن صالح الحلبي قال: أنبأنا يوسف ابن خليل الحلبي قال: أخبرنا أحمد بن محمد التيمي قال: أخبرنا أبو علي الحداد قال: حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا محمد بن أحمد بن مخلد قال: حدثنا عبد الله بن أحمد الدورقي قال: حدثنا إسحاق الفروي قال: حدثنا مالك عن سهيل هو ابن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما عثرته أقاله الله يوم القيامة. هذا حديث أكثر رواته من الجزائر، ورواه أبو داود وابن ماجه من وجه آخر من حديث الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة، وصححه جماعة منهم ابن دقيق العيد والبوصيري والألباني رحمهم الله تعالى. فإجابة لطلبه أسندت له هذا الحديث، وإعظاما لرغبته فقد جعلته مسندا من طريق علماء بلاده. وبه نختم الأحاديث المسندة التي تطلب، فنغلق هذا الباب لأن العلم أهم منها، لكن لأني وعدته وأكره أن أرد أحدا سألني منذ مدة فأحببت أن أجعله مسموعا لكم جميعا. وستكون منه نسخة في قرطاسية النور التي توضع فيها المذكرات. الأخ صلاح موجود الذي طلب مني جزاك الله خير، هذا إسناد. جزاك الله خير، الله وفقك الله، وفق الجميع، وفق الله الجميع ما يحب ويرضى. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه أجمعين.